تعالوا يا جماعه اوريكم بقى النهارده ما شاء الله نشوى مراتي طبخالي. ايه رايكم في الجمبري يا جماعه؟ كانت النهارده بتقول هعمل جمبري. الجمبري حلو. من ساعة ما صحيت من النوم هبط، تعبت طبيخ وبص الله يكون في عونك يا نشوى. من ساعة ما صحيت وانا بطبخ، طبخت لهم محشي وعلى شرط قالت تقلد نفس اكل امبارح يعني ما قلت اعمل نفس اكل امبارح بس. اكتبوا تحت هاشتاج الام اللي كسلانه. مين اللي كسلانه؟ انا طبخ لهم لحمه دي لحمه ولا مش لحمه؟ جمبري جميل. ولحمه نوع تاني، وطبخ لهم فراخ وكوسايه وكوسه، وطبخ لهم فراخ تانيه، اكل بقاله اسبوع، وطبخ لهم لحمه نوع تالت، محشي بصل، وطبخ لهم لحمه، وطبخ لهم فراخ اهي ولحمه. بص انا عايز الحاجه تتعدى 4 مرات. وطبخ لهم كوسه وفلفله ولحمه وورق عنب وقلقاس وبصل ومحشي بصل. يا شقيانه تعبانه يا هبطان. لا والله يا جماعه ده فضل والنعمه، يا رب يديمها نعمه، احنا بنهزر، ربنا يديمها نعمه يا رب. يلا ما نقعد نتغدى بقى. ما تخافوش من ماما بتكلم كده. ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ كل يوم وانتم طيبين. يلا نتغدى سوا. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشتونا. بصوا بقى النهارده انا طبخ لهم محشي وطبخ لهم قلقاس وكوسه. تسلم ايدك جميل. ايه الناس دول مش هبعتش عادي. فضل ونعمه يا جماعه والله ربنا فخد يديمها كامل نعمة. قلنا. على فكره انا اكتر حاجه تزعلني لو لقمه اترمت. لا صدر كامل لعلي وحش، ولنا لمين؟ صدر مش كامل لامير. معلش استنى يا امير، خسرش ربع معلش هناخد منك حته صدر معلش. ما امبارح حصل كده برضه. طب انت جمعت من امبارح للنهارده صدر كامل؟ جمعت 5 نجوم. بركه في عم مصطفى. صدر كامل لامير ماشي. وانت علي مصمص الصدر ده مصمص انا بقى مش ممكن. انت علي حلو علينا. حته لحمه لعلي. هو ليه؟ حته لحمه لامير. لو طبخنا حاجه حته لحمه لنان واكلناها بعدها حته لحمه بيوم لامير. ما بتبقاش نفس الطعم. حته لحمه لعلي تبقى احلى. بتبقى مش نفس دي بتاعتي، دي بتاعت علي. بسم الله الرحمن الرحيم. استنى اقول لكم لازم لحمه ندخل كمان بس. لعلي. في ايه؟ لازم تدخل بايه؟ بتعدي النار. بص انا ايدي في قلب، انا ايه الدراع في قلب بقه الناس. طب بذمتك الدراع احلى ولا لقيت لك حته صدر اهو علي. بصراحه اللهم لك الحمد والشكر. احلى من ايدي. شوف لحمه قد ايه ولقيت لك اهو. يا لهوي ده انت لقيتك صدور بالهبل. انت بتحب الصدر؟ احبه يعني. الفراخ اهي لحمه. بسم الله سمي يا اولاد. بسم الله. انتوا ليه حاطين؟ هو انتوا مسخناه؟ والله مسخناه. مش مسخن امير فلافلات. هو برد شويه على المطحن. والله ده بص بالكروب. عايزين الموحوحه. امال عليها من امبارح من ساعه ما اكلنا. شويه كوسه. فين الكوسه؟ شويه قلقاس. حلوه قوي ما دقتهاش امبارح. دوقي. خطير. عليه المحشي ده فظيع. الله الله الله. خلاص بقى بسرعه شوفوا في تعليق عجبنا قوي. اول مره في قناتي نقول الكلمه دي. نقول في تعليق. والله انا بشوف قنوات تطلع بفيديو كامل على تعليق واحد. انا في تعليق جالي وانا عايز ارد عليه. طب ما ترد ما تكتب لهم. انا من الاشخاص في اصحاب قنوات اقل تعليق يهزهم. انا والله العظيم لو كتبوا لي ولا نقرا. انتوا عارفين لو انا قرات تعليق سلبي انا ما بكملوش، والله ما بكمل. وممنوع اقول لنشوى تصدق ان جالي تعليق سلبي. انا الحمد لله ولا حد من العيال يجي يقول لي ده قاعده في البيت هنا. يقول التعليق بيقول لنا ايه نشوى؟ ايه بقى؟ ما شاء الله عليكم ما سبتوش حته إلا لما اكلتوا فيها. اكلتوا في اوضه النوم وفي الصاله. وما فيش ركن في الشقه الا لما اكلتوا فيه حتى السطح والاراضي الزراعيه اكلتوا فيه. وحد بيحبني يعني مش بنتقي. فعايزين ناكل على الطريق السريع على الدولي. وعافية تيجي تشوطنا. يا بتحبيني قوي.
وكلته على البحر. لا ده مش بالتريق. انا في تعليق جاري وانا الاوان ان انا ارد عليه. انتوا ساعات تكتبوا لي في الكومنتات يا نشوى انت جميله، انت حلوه، انت قمر، انت خساره تعيشي في البيت ده، البسوا الأبصار. حصل. انت خساره تعيشي مع الناس دي. احنا مش من مستواك. احنا مش انتوا مش قومي امشي من هنا. انت مش حاسه بقيمتك ولا بقيمه نفسك، انت ومضحيه حبطتها. من نفسك لاجل الاخرين، وانت بتتعبي من اجل الاخرين، وانت يا نشوى يا قولي يا نشوى. ماما. انا الاوان ان انا ارد عليك واقول لكم نفسي اسمعكم. انا الاوان ان انا ارد واقول لكم لا انتوا ما ذكرتوش ربع حلاوتي. يبقى وزنك انا ازاي؟ اكبر من كده. بلاش وزني بلاش وزني. احب اقول اللي بيقول ماما كده البسوا الأبصار. لا يا اختي امك وحشه او ما ينافقوش. وانا وحشه؟ حلوه. لا انا عليا شويه محشي بصل نعم في البيت. ما فين ابراهيم ناديني امبارح نشوى بتقول له كل، فبقول لها ده ايه؟ قلت له ده خضار جديد طلع هو السوق. ما بيحبش البصل، قالت له ده نوع خضار جديد نزل السوق فانا جربته فكله وقال طعمه حلو قوي وعجبه. ده اهو ساعة ما عرف ان هو بصل ما عادش راضي ياكله. ده اهو السهون ده. جيت اكله قال لي انا ما باكلش محشي بصل. فابراهيم قال لي هو ده بصل؟ اصل احنا شايفين ماما بتعمل. والله احلى محشي في المحاشي كلها. دول هو. محشي انتي بصل. ماما جميل والله عاجبني. مشهور ولا انت المخترعة؟ بس اعملها لا على مش انا طول. المحترمه. اعملها على طول. على سيرته اكلته قوي. يعني تخيل كان ما تخش مطعم ويقدموا لك طبق زي ده. انا عمري ما دوقته في مطاعم. لا المفروض منظر حلو احسن منظر شكله اصلا يفتح انت النفس أوي. صغنطوطه بصي تحسي ان هي بخت كتب كده بخطوطه يا كده. ماسكه نفسها. اكتر واحد بحب. منجاي. ممكن سؤال؟ اتفضلي. يعني ايه بكالدكتور؟ انت بتقعدي تدلعي كده انت. ما انا ونانو ما شاء الله علينا يعني لما نيجي نتدلع بتحسي ان احنا خنفينا لا، أي كلام وخرصينا واي كلام نقعد نقوله لبعض. بتتهطلوا؟ اه والله العظيم انا ونانو تعبت يعني. تعملي كده وتاكلني وانا اكلها وانا ونانو اعبط خلق الله بصراحه. تخلف بقى تخلف. مش معنى انت من اول فيديو عمال تغلط لا، فيا. أنا بوصف. يعني ايه يعني انت طلعت تحرجني قدام الناس؟ انا بوصف يا نشوى. دلوقتي مثلا انت تخينه اهو، لما اقول لك انت تخينه يبقى لي كده شتمتك، ده وصف. طب لما حد يقول لك انت حبوبيك حبوبينا؟ ما انت فعلا حبوبتنا يا نانا. حمو بيك يعني. بلاش تخينه لان ما هوش هطلع على الميزان انا وانت دلوقتي واحنا الميزان جوه قدام والله. الكاميرا. مش عارف عايزين جوه. اه دوم نشوف بجد. نو دمك النهارده خسر. تعالوا. ايوه مش انا طلعت على الميزان الصبح لقيتني نازله نص كيلو ما اعرفش ازاي وانا اكل محشي. تقريبا انا ميزاني ماشي بالعكس. اما باكل والله بعمل دايت بالاسبوع ما بلاقينيش خاسه سنتي. اجي اكل مثلا كام يوم الاقيني خسيت فتقريبا انا مالكش في المشي المظبوط ماليش في المشي. على الاكل يعني. انت انت بتلبخ دوقت المحشي؟ جامد والله انت بتلبخ جامد قوي والله يا على بنتي انا قاعد بتغذى معاكم وانا عملت حاجه. وعايزه اقول لكم القلقاس ده نصيبه. ماما انت لسه سمين. هتبدا في الطبخ. لسه هتبدا. دخلت عشان اقعد على دخلت التليفون. المطبخ. دخلت المطبخ شويه وبعدين مفيش 5 دقايق خرجت قلت لهم يلا يلا عشان نتغدى. احنا وقفنا كده. فكلهم خرجوا لي تصدق ان هي قلبت ما شاء الله الأكل امبارح. لحقت يا ماما اكلت ايه؟ قلت لهم بصوا انا طبخت لكم محشي ده 5 دقايق خلصت. امير ابن لهبل جايب اكل. طب اطلع على الميزان. طب حطه على الميزان. بص انا هطلع عليه. ما عادش يبقى في ميزان. بص اهو انا وزني كام؟ 18 كيلو. اطلع حط ايدك كده عليه. انا باكل. حط ايدك يا ما حط سيبه بس ما نشوف. حط ايدك. انا باكل. طب بس حط ايه؟ اما نشوف بعد المحشي والحاجه. بص ما انا مش هو اتفزت. قومي يا ماما بالله عليك. هو ايه اللي هو بالله حاجه انا اقدر. ده 2 كيلو بيض هم اقف. انت هزيته 16 كيلو. ما هو باظ. مش بايظ هو انت عشان نقلته مكانه كاسي حطه وسط. في مكانه. ما دام انت 16 كيلو واجي اوزن نفسي. اطلع كده بقى. ما احنا هنبيعكم. 16 كيلو والله. ده انت 116 ايه يا احول 163 كيلو. امير لا امير نانو 105 وامير 163. انا 85. ما زال موزون من شويه.
ولكم وتتخيلوا الاكله دي اذا ماما بدل ما انا 160 كيلو، اذا ماما وبابا طلعوا على الميزان ده هتلاقيهم زائد 1000 كيلو. فاكر مش هرد عليك، مش هرد عليك. اللي في مع النسبه. بصوا لسه في حته لحمه وحته فرخه هنطلع لكم بقى فيديو بكره. لا خلاصهم يا بابا. لسه في حته لحمه كمان هنطلع لكم فيديو بكره ان شاء الله. معانا قطعتين لحمه وحته فرخه وهناخد من علي الصدر عشان نحطه بكره. بعد بكره بقى. مام الفيديو ده مام متحصن. يا مام اكيد هو خلاص. نسيت اطبخ النهارده. كل يوم تقول لي بصي يا ماما انا عليا الطبيخ وعد بكره. وقاعده اطبخ بكره. احلى حاجه ان انا ان شاء الله الحمد لله الحمد لله ربنا رزقني ان انا ضمنت قعدتي في الشتاء. تقعدي هنا اهو تحت السخونيه دي والله تستوي. ده ما نيجي نسوي فيها فراخ يا باشا. يلا مع السلامه.